كلمتين كده سريعا على موضوع انسحاب الزمالك من السوبر ده. وايوه انا قلت انسحاب عشان اللي حصل ده ما اسموش اعتذار، واقول لك ليه وايه المترتب عليه. بس انا عايز احكي لك على نقطتين كده سريعا. النقطه الاولى تخص نادي الزمالك. ايه اللي حصل؟ طلع امبارح علينا مرتضى منصور وقال لك توصلنا ان احنا هنعتذر عن ماتش السوبر ده عشان 1 2 3. الاعلام اتقلب والدنيا اتقلبت، وناس تبعت مراسلين عند الفندق بتاع الزمالك في ابو ظبي يقول لك ده فعلا لغوا الحجز، وناس تبعت مراسلين عند المطار يقول لك ده الزمالك ما جاش. لكن رسميا الزمالك ما بعتش اي اختباط لاتحاد الكوره يقول ان هو مش رايح الماتش. كل اللي حصل طلع رئيس الزمالك المعزول مرتضى منصور بصفته واحد عادي جدا في اجتماع كان عامله في بيته عشان ما يقدرش يجتمع بمجلس الاداره في النادي، ومنزل فيديو على اليوتيوب بيقول فيه الكلمتين دول. وده يوصلنا للنقطه الثانيه اللي انا عايز اتكلم فيها. اتحاد الكوره عمل اتحاد الكوره عمل نقطتين افشل من بعض كالعاده. النقطه الاولى انه اخذ بكلام مرتضى منصور اللي ملوش اي صفه رسميه انه يتكلم بيها عن نادي الزمالك، وراحوا بعتوا خطاب لنادي الزمالك بيقولوا لهم قدامكم مهله معينه تحددوا فيها الموقف بتاعكم. وتاني حاجه ان اتحاد الكوره قام مخاطب بيراميدز عشان يكون بديل للزمالك في حاله ان الزمالك ما راحش فعلا، ودي كارثه اكتر من الكارثه اللي قبلها عشان الزمالك منسحب فما ينفعش نجيب له بديل. الصح ان فرقه الاهلي توصل الملعب، الحكم بيستنى 15 دقيقه تقريبا او 20 دقيقه، الفرقه الثانيه ما جاتش بيصفر ويتوج الفرقه الثانيه بالكاس، عشان ده انسحاب مش اعتذار. الاعتذار بيبقى ليه وقت معين، لكن بعد ما حدد الملعب وحدد تاريخ الماتش والتذاكر تنزل وتتباع كلها، لا ده بيبقى اسمه انسحاب، وعقوبته بتبقى حرمان 2 سنين وغرامه 1,000,000 جنيه.